السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنشرح برنامج ينفع للشركات الصناعية أو الشركات بتعمل عمليات إنتاجية بتحول منتج أو مواد خام لمنتجات تامة. البرنامج هنلاقيه في الموقع اللي قدامنا fairsolution.net. الموقع هنا الصفحة دي بتشرح البرنامج خطوة بخطوة، وفي آخر الصفحة هنلاقي رابط نضغط عليه هيتم تحميل البرنامج. اول ما هننزل البرنامج ونيجي نشغله، اول نافذة قدامنا هتبقى لاختيار اللغة. البرنامج بعربي، انجليزي، فرنساوي. هنختار اللغة العربية ونضغط تشغيل. هيفتح لنا هنا واجهة ادخال كلمة المرور واسم المستخدم اللي هي الادمن هنا احمد، وكلمة المرور 1 2 3، ونضغط انتر. هتظهر هنا عشان لو عايزين نغير كلمة المرور نضغط على تغيير كلمة السر. عايزين ندخل على البرنامج نبدأ نشتغل نضغط على دخول. هيفتح لنا واجهة البرنامج اللي قدامنا. اول واجهة عندنا الاعدادات هنا نختار الفولدر اللي هيتعمل نسخة من البرنامج عليه او الملفات اللي هي هتتنسخ عليه، وهنا اسم البرنامج، وهنا نحدد موقع مجلد قاعدة البيانات لو احنا عايزينه يختلف عن موقع مجلد البرنامج. اول حاجة عندنا هنا بقية الاعدادات، في حاجة اسمها نوع الحسابات اللي موجودة عندنا دي غير قابلة للزيادة او النقص، لكن نقدر نغير المسميات بتاعتها. وكذلك المعاملة دي المعاملات اللي موجودة، وهنا المخزن نقدر نضيف او نعدل فيه. الضريبة هنا نقدر نغير النسب بتاعتها لو عايزين ان احنا بدل ما هي بالطريقة دي نقدر نزودها او نقللها ونغير فيها. وعندنا الوحدات دي نقدر نعدل او نزود او نقلل فيها. والنتيجة دي عشان لما بنيجي نعمل في واجهة الزيارات القايمة اللي بتظهر سواء للأهداف أو نتيجة الزيارة المندوب للعميل. المستخدمين نضغط على المستخدمين الموجودين، لو احنا عايزين نعدل فيه نضغط على عرض جنب المستخدم. هنا البيانات بتاعته والصلاحيات الأدوار بتاعته، يا مدير نظام يا مدخل بيانات، وحسابات اللي هي الحسابات نقدر يشوفها، والحسابات الختامية اللي هي قائمة الدخل والميزانية. وعندنا مستوى الإدارة في 3 مستويات، يا مالك يا مدير إدارة يا موظف. نقدر ان احنا نغير المسمى، وهنا الوظائف نقدر نعدل او نغير فيها، وهنا الإدارات نقدر نضيف او نعدل او نحذف منها. لما نيجي ندوس على قائمة اليومية دي كل اليومية او المعاملات اللي بتظهر هنا في الشاشة دي. المعاملات دي يا اما مشتريات ان احنا نيجي نشتري اصناف، وهنا طبعا هنا قائمة الاصناف اللي موجودة، والصنف اللي قدامنا لو ضغطنا عليه مثلا جنبه على عرض هيظهر لنا الصنف دوت، وايه هو الوحدات بتاعته اللي احنا اتكلمنا عليها من شوية، ونوع الحساب برضو اللي اتكلمنا عليه. وفي الفئات دي هنتكلم بعد كده فيها. اخر تكلفة شراء تم شراء ليها، وهنا سعر البيع عشان اللي يجي يعمل اي مبيعات تتم بصفة تلقائية يظهر السعر ده. طبعا ممكن يتغير هنا او يتغير عند المبيعات. وفي الانتاج، قائمة الانتاج دي هتلاقيها موجودة عشان العمليات الانتاجية. يعني هتلاقي فيه هنا يا اما انتاج يا اما مسحوبات مواد يا اما مرتجعات مواد. مسحوبات المواد ومرتجعات مواد دي اللي احنا بنشتريها وبتخش في عملية الانتاج، وهنا عندنا المنتج التام اللي بتخش فيها الانتاج. لكن لما يكون هنا انتاج ده المنتج التام اللي طلع. وهنا هتلاقي لو دوست على صنف هيديلك عرض للصنف اللي موجود، اما على منتج تام هيظهر لنا المنتج التام اللي احنا انتجناه. وفي قائمة المبيعات ودي زيارات للمناديب، وهنا عندنا الهدف. لو تفتكروا النتيجة اللي احنا اخترناها بتحدد هدف للمندوب قبل الزيارة لما يروح يعملها، وبتشوف النتيجة بتاعته هل هي متوافقة معاه ولا لأ. لو متوافقة معاه بتظهر هنا
ان تم ولا لا تم، ان هي نتيجة الزيارة تم ام لا. وفي الاخر هنا بيدي لك احصائية ومعدل الانجاز للمندوب. ودي قائمة المصروفات والاجور والايجار والتأجير. هنا التأجير للغير، وهنا الإيجار لما احنا نأجر أي مثلا سيارة، محل، أي حاجة بنأجرها. أما التأجير لما احنا كشركة بنأجر معداتنا أو ممتلكاتنا للغير. ودي الفواتير زي شركة الغاز، فواتير الكهرباء، فواتير المية، والقروض اللي ممكن الشركة تكون بتاخدها. و المعاملة اللي موجودة في القروض ممكن تكون قروض، ممكن تكون فوائد، وفي سداد للقروض وفي سداد للفوائد. ودي الضرايب. احنا الضرايب في ضرايب كتير قوي في كل العمليات اللي فاتت. بتظهر هنا النافذة كل اللي حصل في ضرايب هنا عن طريق المبيعات، عن المشتريات، عن المرتبات اللي بتظهر في النافذة دي. ولو احنا عايزين نضيف مثلا الإضافة اللي هنعملها هنا، لو احنا نروح نسدد سداد للضرايب، احنا دلوقتي هيبقى عندنا مثلا مستحق ضرايب مبلغ معين، اي سداد للضرايب بنسجلها هنا. والتأمين نفس العملية، ان احنا لو هنضيف حاجة هنا ان احنا هنسدد تأمينات. لكن التأمينات دي بتظهر مثلا هنا في الأجور، هتلاحظ هنا في الأجور، في التأمين، وفي الضريبة. وبرضو في المشتريات والمبيعات هتلاقي في الضرايب اللي بتبقى مع كل معاملة بتتم. الحسابات هنا دي قائمة حسابات عن كل العمليات السابقة. أول حاجة فيها اللي هي الأصناف. دي كل الأصناف اللي في الشركة بتتعامل فيها. الأصناف دي كل صنف فيه عايز أنا أعمل فيه تعديل، أضغط بس على العرض هنا وأعمل فيه تعديل. وهنا لو أنا عايز أعمل تغيير سعر البيع، وهنا دي شوية أقدر إن أنا أحدد سعر البيع على وفق مثلا زيادة السعر بمبلغ معين أو تغيير السعر المبلغ معين. لو أنا عملت كده هيتغير لكله. لو أنا عايز أفلتر مثلا الفئات ديت اللي موجودة، أقدر إن أنا أغيرها، بس بدل ما أغير كل الأسعار أغيرها بحيث إن أنا ما أثرش على بقية أسعار المنتجات التانية. إلغاء هنا التصفية، واللي فوق ده تصفية ومن كذا هتلاقيها في كل المعاملات، إن إحنا نقدر نعمل تصفية لأي حاجة موجودة من خلال يا إما من وإلى وبقية اللي هي القوائم اللي موجودة. في النقدية، نافذة النقدية تظهر كل المعاملات النقدية مع الشركة. والمخازن بتظهر كل العمليات اللي بتنتج على سحب منتجات او انتاج حتى منتجات. هنا برضو دي بتبقى في المخزن. يعني لو عملنا كده المعاملة، لو دوسنا على انتاج دي كل الانتاج اللي حصل. اما لو عملنا مثلا مشتريات دي كل المشتريات. ولو هنا في مسحوبات مواد كل المواد اللي اتسحبت من المخزن. ولو عايزين نشوفها كلها برضه هنعمل الغاء التصفية. لو عايزين من فترة لفترة، وهكذا كل قوائم التصفية اللي موجودة. الموردين، دي حسابات الموردين، كل الحسابات اللي أثرت على الموردين الموجودين. لو عايز أفلتر طبعا لمندوب معين أو معاملة معينة، هقدر إن أنا أشوفها هنا من النافذة دي. يعني افترضنا إن أنا مثلا أي مورد هنا، دي المعاملات بتاعته. لو أنا عايز معاملة معينة أشوف كل المشتريات، هتجيب لي كل المشتريات اللي موجودة. وده وكذلك بقية القوائم. وهنا العملاء اللي احنا طبعا بنبيع لهم، دي كل المعاملات اللي بتأثر على العملاء. ودي الأرصدة بتاعة العملاء. برضو لو احنا اخترنا عميل معين هيجيب لي كل المعاملات بتاعة العميل ده، وكذلك تصفية لبقية اللي هي القوائم اللي موجودة. وهنا رأس المال، العمليات اللي مع الشركاء او اصحاب الشركة، بتبقى في مسحوبات ومدفوعات ورأس مال. ده رأس مال اللي دفع في الاول، وهنا المدفوعات او مثلا زيادة في رأس المال في اي وقت. وفي مسحوبات للشركة من الشركة او مدفوعات للشركة. ودي الفئات لو احنا عايزين نزود او نعدل فيها او نحذف منها، بحيث ان هي بتأثر على الأصناف. لكل مجموعة أصناف تبقى ليها فئة معينة، بحيث إن أنا أقدر
اعمل تصفية ليها او ان اقدر اجمعها وفقا للفئات الخاصة بيها. ودي البنوك اللي بتظهر في القوائم لما اجي بختار القروض. البنوك هنا اقدر ازود او اغير او اعدل فيها. ودي هنا قائمة الدخل. قائمة الدخل هنا اللي هي فيها الارباح والخسائر، المبيعات وتكلفة المبيعات وبقية اللي هي الحسابات اللي بتؤثر على الربح والخسارة. ونقدر نفلترها هنا بالتاريخ من اي فترة احنا عاوزينها. وفي الضغط على ميزانية. الميزانية دي المركز المالي للشركة، واقدر ان انا اختار في اي تاريخ هيجيب لي المركز المالي في التاريخ اللي انا مختاره. اما بالنسبة للطباعة، اي قائمة موجودة هتلاقي هنا في طباعة، وعلى حسب الفلتر او التصفية اللي انت بتعملها. يعني انت لو جيت عملت مثلا طباعة هيطبع لي كل اللي موجود. لكن لو انا مثلا عملت اي تصفية موجودة، لو افترضنا ان انا بعمل هنا مشتريات مثلا، عايز مشتريات بس، هتلاقي هنا لو عملت طباعة هيجيب لي طباعة تقرير بالمشتريات فقط. وكذلك بقية اللي هي قوائم اي حاجة موجودة هنا هتلاقي النافذة للطباعة، طباعة الحاجة اللي احنا بنشتغل للنافذة اللي موجودة او المحتوى اللي موجود. ولو عملنا تصفية في اي وقت لأي حاجة، برضو الطباعة بتتعمل لها تصفية، بحيث ان انت ما تحتاجش ان انت التقارير تبقى تقارير مختلفة. هو بيبقى لأي حاجة انت بتختارها وفقا للي انت بتختاره بيطلع لك طباعة ليه. وطبعا اخر حاجة اتكلمنا عليها الحسابات الختامية. لو جيت هنا قائمة الدخل، برضو الطباعة بتاعتها هتضغط عليها هيجيلك الطباعة وفقا برضو للتصفية اللي انت بتعملها، وكذلك للميزانية. ادي طباعة برضو ميزانية. ولو انت عملتها في التاريخ، هنا في التاريخ عشان ده تاريخ اليوم ام كتبه لان احنا ما اخترناهوش، لكن لو احنا اخترناه هيجيب لك وفقا للتاريخ اللي انت كاتبه. وهنتوقف هنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، لو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.